بص يا ست الكل، لو فاكرة إن سر الشاورما الحلوة في المطاعم مجرد تتبيلة وخلاص، يبقى النهاردة هغير لك الفكرة دي تماماً. الوصفة دي مش بس طريقة، دي تجربة كاملة. هنعمل شاورما فراخ بتتبيلة مظبوطة وطعم داخل في كل حتة، مع أسرار صغيرة بتفرق جداً في النتيجة، من غير ما تاخد منك مجهود زيادة. كل خطوة محسوبة، وكل تكة ليها لازمة. خليكي معايا خطوة خطوة وركزي في التفاصيل الصغيرة قبل الكبيرة. أول حاجة، هنجيب كيلو صدور الفراخ، نقطعها شرايح، وبعدها نقطع كل شريحة لشرايح طولية، ونخليها رفيعة شوية عشان تستوي بسرعة وتشرب التتبيلة كويس. ودي أول تكة تخلي الطعم يدخل لجوه مش بس على الوش. في بولة كبيرة بقى هننزل كوباية زبادي ومعاها عصير 2 ليمونة، ولو حابة طعم مميز ضيفي عصير برتقالة، اختياري بس بيدي نكهة حلوة جدا. بعد كده نحط معلقة كبيرة توم مفروم، ومعلقة كبيرة خل أبيض، ومعلقة كبيرة صلصة، ومعلقة كبيرة دبس. نيجي بقى للتوابل: 2 معلقة صغيرة ملح أو حسب الرغبة، معلقة كبيرة كزبرة ناشفة، ومعلقة كبيرة بهارات فراخ، ومعلقة صغيرة كمون، ومعلقة صغيرة فلفل أسود، ونص معلقة صغيرة جنزبيل، ونص معلقة صغيرة قرفة، ورشة فلفل أبيض. ومعلقة صغيرة بابريكا. آخر حاجة نحط حوالي 3 معالق كبار زيت، ونقلب كل ده كويس جدا لحد ما التتبيلة تبقى ناعمة ومتجانسة. ننزل بقى بالفراخ في التتبيلة، ونقلب كويس جدا، لازم كل شريحة تتغطى بالتتبيلة. سر مهم: سيبي الفراخ تتبل على الأقل ساعتين، ولو سبتيها ليلة كاملة هتاخدي طعم تاني خالص. نيجي للتسوية. نسخن طاسة كويس جدا ونحط فيها شوية زيت، وأول ما تسخن ننزل بالفراخ على طول، نسيبها شوية وبعدين نقلب. هتنزل سوائل وده طبيعي جدا. تكة: ما تكتريش تقليب عشان الفراخ تتحمر وتاخد لون حلو. نفضل نقلب من وقت للتاني لحد ما السوائل تتبخر ويتبقى الزيت بس. كده الفراخ استوت وبقت جاهزة. نرفعها من على النار. دلوقتي نعمل التومية بسرعة. في حلة نحط 3 معالق كبار نشا على 1.5 كوباية مية، ونقلبهم وهم باردين. وبعد كده نرفعهم على النار مع التقليب المستمر لحد ما يتقل القوام. بعد ما يتقل القوام نرفعه من على النار ونفرده في طبق عشان يبرد بسرعة. ولما يبرد خالص نبدأ نستخدمه. وبعد كده نحطه في الخلاط مع حوالي 10 فصوص توم، وعلبة زبادي، وملح، ونضرب كويس. نبدأ ننزل نص كوباية زيت بالتدريج لحد ما القوام يبقى كريمي، وممكن نضيف معلقتين مايونيز كاختياري لطعم أغنى. اضربي كويس لحد ما يبقى ناعم جدا. التومية لازم تبقى كريمي وملهاش أي تكتلات. التومية دي هي سر الشاورما الحقيقي، ولو ظبطت معاكي السندوتش كله هيبقى مستوى تاني خالص، فلازم تمشي على المقادير بالظبط.
نركب بقى الساندوتش. نفرد العيش السوري أو التورتيلا، نحط معلقة تومية وبعدها الفراخ، ونضيف بطاطس ومخلل وفلفل حسب مزاجك. ممكن تزودي تومية حسب رغبتك. نقفل الساندوتش كويس ونلفه بإحكام. آخر خطوة التحميص. في طاسة أو جريل نحط نقطة زيت بسيطة ونحمر الساندوتش من الجنبين لحد ما ياخد لون ذهبي. تكة أخيرة، اضغطي عليه خفيف وهو بيتحمر عشان يديكي شكل وطعم زي المطاعم. وبكده بقى معانا ساندويتش شاورما فراخ ولا أروع. طعم متشرب ومظبوط من أول لقمة لآخر لقمة. التومية كريمي والفراخ طرية ومليانة نكهة، بجد حاجة تفتح النفس. جربيه وهتحسي إنك عملتي حاجة أحلى من أي مطعم، وبمكونات من إيدك ونظيفة. مستنية رأيك في التعليقات وقوليلي النتيجة عملت معاكي إيه. وما تنسيش تعملي اشتراك في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد. كان معاكم تيسير أبو دهب.